السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم اخوكم فيصل او في فصول، ومعاي سلمان او سلوم، يا اخي ما ادري كذا طلعت طويلة، المهم عادي. المهم survival game Prison Island. كفو، شو سمعت شين؟ بروح iron iron ورجل iron. وين رحت؟ كفو، انا رحت ال cave ذاك صغير. كفو، معي bow يلبيه. في ظلام كذا، ما ادري سويت شيء بالاعدادات انا تو. امشي امشي امشي. يلا يلا روح روح. okay نط من هنا، نط. الله لا والله خذ ذا في سيف صح؟ نعم في سيف. اذا لقيت سيف عطني اياه. فيها درانه ولا وش؟ ما ادري والله. المهم امشي. والله بدا يخرف عندي. خذ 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 خذ. ما كابت iron؟ لا والله ما معي. امشي امشي. انت واحد جاء بس انزل، خلنا نزل. okay. ما بلابس رجول iron. انت بلا يجيك ها؟ طيب من قلب عليه؟ معي سيف. معك سيف انت؟ ايه. خلني اقلب عليه، انا معي axe بعد خشبي. وين رحت انت هناك؟ امسك امسك امسك. وشو؟ وشو؟ كفو. ولا لا لا خله بعيد خله. خلاص امسك عليه. معك iron؟ لا والله ما معي، اذا معي بعطيك اياه على طول. خذ سنارة، معي ثلاث سنارات، خذ سنارة، خذ سنارة. حط. جا واحد، خلينا نقدر فيه. هذا هو. اي لا هذا. اصبر يا اخ. اصبر فيصل. طب عليه. فيصل كفو، طبيت عليه. كفو. طبيت خلاص. امسك سيف. سيف حجر؟ لا انا لقيت سيف حجر. امشي برجع. جا واحد. لا. لا فيصل ما بقى قلبين. كفو. ذبحته. ثلاث قلوب استغفر الله، اربع قلوب من قلبين. والله ذا ال game بدايته احس انه يخوف. امشي اطلع من هناك، امشي عشان رحت TNT وكذا. okay. يا رب يا رب هنا safe zone يا رب. انا معي safe zone، معي safe zone. انا وراك وقفت. هلا تسمع شيء؟ لا والله. خذيتها. تسمع صوت مويه عندي ولا لا؟ مويه؟ لا والله ما اسمع. ما تسمع صوت شيء؟ طيب اسمع صوت خفيف كذا خرفشه ما ادري. ارقى يا شيخ. طيب علشاني هالمرة كفو، بس مو بكذا عاد. انا فاتك عشان انا اروح قبلك. خله فيصل. ها بعطيك والله بعطيك. حيوان. لا نسيت اضغط click يمين. انت لا جينا احد بس غدره. ها اخذت شيء؟ ايه خذيت حبة iron. عطني. وش تبي؟ معك stick؟ ابي اكل. ايه معي stick معي. ابي اكل جب. امسك. يلا مشينا. ايش تبان؟ هلا يلا انا وراك. صدت سمك ترى يلفل بسرعة. ما بسرعة والله انه كويس مرة. وش اللون يا اخي؟ شو؟ سويت شيء بالاعدادات. لون وش؟ صارت لون وش؟ صار الالوان ذا حق ذا الضفادع ذا الاخضر. ايه. وتحت البحر في الوان زي كذا، ما ادري شلون. خربت لعبتك انت يا ويلك. باخذ اعدادات منك بعد ال game. هذا حتبور، انت حتبر كل شيء. لا، حسيت اني اول كل شيء حطيته off، فهمت؟ شوف في واحد. ايه، واحد واحد، إيه. طحت. في نزل تحت، نزل تحت. اصبر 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 اصبر، امشي امشي، بسوي سيف iron، امشي امشي. يلا يلا، سوي سوي. يلا يلا، سوي سوي، روح روح روح. بجيك بجيك، روح. طحت في ماي. سويت انا والله ماش مسكتي غبية، احس ما معنا اكل، صح؟ سويت سيف؟ ايه. خل نروح لذاك، خل نروح لذاك. معك دروع؟ ايه. اوه، اثنين. مع bow، مع bow. ايوه، هذا واحد. ايوه، هذا ادعس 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 مع سروال الرجول. كفو كفو. دفني دفني. راح. انا قدامك. ايه، طب في المويه عادي نجيبه بالراح، بس لا يكون مع bow. ما ينطق يا ولد. يلا يلا، ما بقى اطقه. كفو. خذيت الدروع. كفو. صح؟ اصبر. yep yep. عطتني chestplate. chestplate chestplate. خذ خذ. اما هذا بس جلد. ما مع الجلد هو. wow، والله كفو. معك انت اللي ذبحته أكل؟ ترى، مو انا. اي معي معي، خذ. كم خذت منه نقطة؟ 5. معك جزر عشان اعطيك ذهبية؟ لا، معي ذهب انا، بس ما معي جزر. كني كذاب اكل ولا؟ كيف؟ لا لا، ذهب اكل. لا لا، دجاجة دجاجة بس دجاجة. وش ذب طيب؟ مش هذا بسيوف اللي ما عادي؟ تحتاج. إيه، سيوف stone. لا. سيوف خشبي عادي، هذه يربحون. وش اسمه؟ axe. اي عادي، axe اي عادي. قاعد تصيد. اي تصيد. متى ارفعها؟ وش هي؟ اذا نزلت ذي الحبة وسمعت صوت. كفو. احسبك تسألني تقول متى ارفع المقطع. ما حد يجينا بس. تعال تعال تعال، خل نروح البحر. احسن البحر، تعال. تعال هنا، ها. وراك، الو الو وراك. الو. احس في ناس على اليمين ولا؟ تي هيك. اصبر، chest. خلينا نكون بعيدين عشان ما يمديهم يقنصون كذا. قصدي قريبين والله. من ذا. قريبين من زي الشيء نقعد فوقه. هنا، لا، هنا، لا، لا. هذا. لا، انا قصدي اليابس افضل هنا مثلا. والله. ايه. اوكي، روح. شوف حولك حواليك. ما نزلت الحين. يبغى لي شوي. غير مكانها. غير مكانها. والله كفو نص. خذت level. اقول لك يزود، انت تقول ما يزود. انا حسبت ما يزود. هي اسمع واحد يمشي. امشي امشي نغير مكاننا بس. في واحد، في واحد، في واحد قدامك، في واحد لا، لا، قدامك. لا، لا. تعال. شوفه، شوفه في البحر. انا صح؟ اسمع الصوت. اي، اسمع صوت، اي. دفني، دفني على المويه. يلا بدفك، بدفك، روح، روح. في اغراض تحت البحر. بس خليني اخذ الاغراض. فيها جزر، فيها جزر، فيها جزر. ايه داري. طيب دفني، طيب دفني، دفني عليه، بس، دفني عليه. بس. لا تقنص، اصبر. okay. روح امشي، طيب وراك توقف. أصبر، دفني، دفني، قاعد دفني. اضبط اغراض والله. طب دفني طيب. بسرعة امشي. في واحد على اليمين بعد. شوفه. اصبر. وينه؟ راح من هناك على اليسار، قصدي على اليسار مو على اليمين، معليش. يلا امشي امشي. قاعد اذبب اغراض ما احتاجها. لا، لا. بحت واحد، بحت واحد. ذبحته. نجمع level شوي. خذ. Okay. لا تجمع، لا تجمع، خلاص امشي. معك جزر ذهبي. معك إيه، صح، جزر، صح، عطني. معي جزر. عطني اياه. امسك، امسك، روح امسك. سوي. امسك، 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 امسك. Gold. حبتين يعني لي طب ولا تعال افني، طب تعال افني، تعال افني، تعال افني، تعال افني. روح، روح، روح. في واحد على اليمين. ما يمديني، بس ما عليك، أنا ما عليك، سو، ما عليك. راح، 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 انهاش. Okay. سويتها. خذ. وينك؟ تعال خذ. على يمينك. خذ ها. والله معي سنارات كثيرة. ذب الأشياء اللي ما أحتاجها. خلنا نطب عليه ها. هم اثنين ولا واحد؟ أو اثنين. نطب على بطاقات أعلى فوق واحد. ذا. خلاص okay بعطيك اياها. دعستهم. رحت واحد. هاي ما تشوف ذا شلون يمشي هو مشفت. اوه مع diamond، ذا مع diamond. شو الحظ الزفت. يبي طلقات. ايه ابغى اروح. طيب. خذها. اصبر قاعد اذبح اغراض. كم معك حبة انت؟ والله ما معي شيء. Okay. يلا. هنا دقيقة. البس stone يا اخي، ولا البس stone، البس iron. شوف stone ذبيته. خلاص، يلا، سفر. باخذه. خلاص، سلام، لا. خلاص. لا، خلاص، السيف stone. يلا. عشان نصير متعدين في اللبس ومتعدين في السيوف. دقيقة. هذا ذبة. واحط ضغط شيفت بغلط. هاي دقيقة بس ثواني. كم معك حبة؟ حبة ايش؟ Arrow. حبة arrow 4 معي. في حد يتكلم امسك. سكايب صح؟ هذا خلاص، إيه، اعطيتني ريال. 3 انت. اعطيتني 3. Okay. يلا 3 2 1. يلا. ال five ولا بدون؟ والله اللي تبي. ايش رايك؟ اصبر. 5. ايوه، خل عادي بس. يلا. 3 2 1. خلصت. ايش فيك انحشت؟ تاكل عليه طيب، ما اذبحك انا. هي ما يركض. لا. وبس. Okay. هذا اللي كان عندي اليوم، كان معكم سلوم وفيفا الصول. يلا اشوفكم على خير. See you.